أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. با تا ثا جا حا خا دا ذا را زا سا شا صا ضا طا زوا ع غا فا قا كا لا ما نا ها وا جا بعث أخذ سأل زرع وجد بدأ صبر ذهب حمل ترك فتح سكت شرح مثل ختم ونفخ ترك عزم ظلم نظر عبد جعل غفر أفل صرف